شوفوا البطبوط فريكاسي. هذا داير بحال الشفنج. السلام عليكم خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم جيت نشارك معكم الروتين ديالي في نهار خدمت فيه commande ديال البطبوط معمر وبيتزا. خدمت كلشي من الاول، العجينة للحشوه وحتى الطياب، وبغيت نوريكم كيفاش كندوز نهاري وسط الخدمة والكوزينه. اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لي like وتشتركوا في القناة وخليوا لي تعليق زوين يشجعني نكمل. يلا خلينا نبداو على بركة الله. المهم مشيت لهنا العزيزة، خديت ال commande، خديت يعني داكشي اللي غادا نستحق في ال commande ديال البيتزا دابا ندير واحد الكاس معمر. خديت هذه عجباتني، جايبين في عزيزه مويعنات زويونين، وليت خديت هذه ديال الحليب، خديت هذه ديال الحليب، خديت هذه ملي كنغسل المواعن كنعمرهم كاملين من هاد البلاصة زوين. وهذا يا البنات داك ال rideau اللي خيطت راسي جا زويون في الكوزينة. دابا نصاوب ليا قهوة اللي خدينا. كتطلق normalement ما نديرش هكا. اول ما درت فيها تخرج ليا منها شوية، وقيلا ما عرفتش نصاوب، انا ما عرفتش شوف كي دايرت. اييه شو تخوى ليا منها الحليب، واش انا ما عرفتش نصاوب منها ولا هي ما عرفتش نصاوب بها ولا هي هكا، ما عرفتش. نديرو شوية من الفوق، نزينو به من الفوق زعما. صافي صاوبت قهوة، وهذا الكيك ديال البارح صاوبته انا البارح، وصافي قدرت نفطر. نفطر غير بهادو الحمد لله. شكون بحالي الصباح ما كتقدرش تفطر. اليوم ما بقاوش في عزيزه، ما بقاوش. دابا نوريكم شنو خديت من معاها اليوم. خديت غير هاد ديال الحليب صافي، ولت البارح. دابا نشارك معكم شنو خديت منها. عرفتي غنشارك معكم اللي قلت لكم. دابا غنصور لكم. وعندي واحد صاحبتي كتسكن في سوسة، دايرة page هكاني ديال عزيزه، مسمياها عزيزه العزيزة عليا. كتهبط كل حاجة خرجت جديدة. غادا نخلي لكم الرابط هكاني اللي بغى يدخل عندها، غنخلي لكم الحساب ديالها في الفيسبوك. يعني ماشي ما عندهاش قناة، غير دايرة هكا page في الفيسبوك كتهبط شوية ديال خديتها. هادشي كامل كتشوفوا فيه ما غاداش نحطو دابا. عرفتي ولدي تبارك الله في واحد الوقيته اللي اي حاجة كيشوفها كيبغي يمشي ليها، كيبغي باقي ما كيعرفش اي حاجة تاع الديكور وليت كنحيدها. شوفوا ها انت شحال زويون هذا، حطوا فيه الحلوى. انا قلت هذا غنحطو فوق، نحطو في الاليمون، نحط عليه هكا مبخره وديك ديال المريشه ديال الزهر. وحده نحطها في بيت النعاس، وحده نحطها في هكا في البيت اللي كنجلسو فيه. وخديت هذه بشكل اخر، هذه كبيرة، هذه كانت يمكن وقع شي 26 على ما اظن. كانت شي 26 وخديتها بقات ليا ب 23 بحال هكا. وهذه صغر منها شوية، كانت بشي 20 بقات لي بشي 17. وهذا اللي خديت صغر منه شوية، ماشي بزاف، ما كاينش واحد الفرق بيناتهم. هذا غادي بحال هكا. فيهم رجيلات صغيورين. وخديت هذه، خديت منها جوج، وحده راني استعملتها البارح قاديت الضفران لراسي حيت معروضة لواحد العرس عندنا اليوم وغدا ان شاء الله. اليوم كتب الصداق وهذا وغدا، يعني ما عرفتش، المهم عادة تونسية. غدا يمكن العرس ديال العروسة غنمشيو عندها. هاد القراده نسيت ما شاركتهاش معكم مع البلاطوات، نسيت حتى بغيت نقطع البصله وانا نتفكرها، كنقول راني ناسي شي حاجة. الثومه نوجدها، سميتو الكرعين كيبغي الثومه. صافي هنايا déjà طيبت من المرة اللي فاتت، صغير دغيا كيطيب. وهنايا ما كيقطعوش بحالنا في المغرب مدور، كيديروه بالطول، كيقسموه على النص. صافي غادا ندير هنا المعدنوس، درت هنا شوية مطيشات الحك، العطريه، درت الخرقوم البلدي، شوية تحميره، الثومه بالزايد كيبغي الثومه، ودرت البزار. صافي وغنكبهم. صافي كبيت العطريه هنايا، غادا ندير الزيت العود. نسيت ما درتها، غادا نديرها دابا. كبيت الماء سخون ولكن غادا نديرها حتى هي معاهم وغنسد الكوكوط. بالنسبة للمغاربة راه كيعرفوا يطيبوه، انا كنشارك هادشي مع هكا مع التونسيات زعما اللي بغاو يبدلوا بحالي. انا ملي كنبدل مثلا كنطيب حاجة تونسية كيعجبني الحال الصراحة، داكشي كيعجبني انني كل مرة نطيب شي حاجة. صافي نرمي البصله ونسد عليها. صافي نسد الكوكوط. الكوكوط هذه خديتها من عزيزه، ما بقاتش، مبقاوش منها، زوينة الصراحة، احسن من اللي كنت خديت واحد المرة من الزهروني حالتها. وهذه زعما راه خديتها رخيصة، خديتها رخيصة فرصة، الاخرى خديتها غالية وكلها صدات ليا ولات حالتها وما زويناش، ما زويناش، كنت حسيبها خفيفة بزاف، هذه واخا كاك ثقيلة. عندي قراده بلاستيك، عرفتي راه ملي كنحط عليها شي حاجة سخونة كتخلعني كتبوق. اللهم هذه ديال العود على الاقل احسن من البلاستيك. صافي طاب هنا مزيان، شوف كيفاش جا طاب زبدة. راني حطيت منه قبل ما نخرج للعرس، حطيت منه كليت شوية ودابا غنحط منه غير الراجل وناكل معاه جيت جيعانه. صافي رشيت عليه شوية الكمون، كنت بغيت ندير الزبيب ونزيدو شوية البصله، قلت لا صافي فهمتي كيعجبو هو غير هكانيه. صافي هكا كيجي زوين، انا كيعجبني كندير فيه البصله وكيبقى باين فيه البصله والزبيب بوحدو بلا حمص. هذه commande ديال البيتزات صغيورين، شوف كيفاش كيجيو. هادو ستفتهم هنا، كنخليهم حتى كيبردو، كنحط وحده فوق وحده باش ما يتلاصقوش ليا. وهذه الصوص اللي دايرة اللي غنديرها في وسط البطبوط صغيور، وهذا البطبوط درتو صغيور، غادا نعمرو دابا. صافي وغادا نكمل. صافي كملت البطبوط، عمرتو دابا، عمرتو غير بالبيض والفرماج البيض مطلوق والطن. وهذا صافي دابا غادا نلفهم هنايا وغنعطيهم ليها هكا. موالفه نديرهم لها في كارطونه، قالت لي غير خليهم ليا هكا في بلاطو تستفهم هي في الطبسيل كما هي غتستفهم في طباسل عندها في الدار. قالت لي صيفطهم ليا بالبلاطو بلا ما نديرهم في كارطونه. صافي كملت البطبوط، عمرته كيجي صغيور، راه كيبان في الكاميرا هكا كبير، حتى البيتزات راه صغيورين. هنايا الغد لي من بعد ما البارح جيت وقلت لكم كانت عندي commande ديال البطبوط والبيتزا. صافي دابا اليوم العشية غادي. نمشيو. لبست بنتي وانا لبست شي. عامرة الطريق مع صحابو كلهم عندهم الماطر، بقاو يلعبوا في هذاك الشانطي. هذا من واحد من صحاب العريس طاح من الموطور حيت كيلعبوا بالماطر، المهم حفظوا الله. تعجبني القنبلة النيران ولا ناغية ولا نار. الذي أوصى الزوجين بمعاشرة الوفاء وبعض، فسبحان الله الذي ألف بين كنايات لقوم يتفكرون. اللهم اجعل هذا الزواج مباركا بينهما وعلى العائلتين المتصاهرتين وجميع الحضور والفنوق بينهم. ومن سنة رسول الله عليه الصلاة والسلام تنكح المرأة لأربع: لمالها وجمالها وحسبها ودينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. اللهم ارزقهما الذرية الصالحة والنسل الطيب، وأنزل السكينة عليهما بحق أسرار الفاتحة.